هي خلينا نشيك اليوم الشغل. ها شنو الشغل هذا؟ هذا شنو الشغل هذا؟ قائد عصابة ما يعرف يشتغلون العالم. هلو؟ هذا ماكو. الو، وينك حضرتك؟ مريض ها؟ زين تعال، زين ما يخاف ما يخاف، اشتغل انا بنفسي، ماشي ماشي، انا اعلمك بس تجي، انا اعلمك. اليوم لازم نشتغل يا اخوان، لازم نشتغل بايدنا. يا الله. سلام ترى شلونكم شباب، ان شاء الله بخير. وياكم دي جراي، لا القائد العصابة دي جراي. اليوم يا اخوان رجعنا لكم بحلقة جديدة. اليوم يا اخوان شي اي اليوم يا اخوان راح نفتح باكجات بقيمة 45,000 شدة، وعندنا glitch الباكجات بس ما تعلمون لحد، بس لافراد العصابة بيناتنا، تمام؟ بس قبل لا ابلش المقطع يا شباب خلينا نوصل هذا المقطع 400,000 like على مود اعرف من انتم تريدون او تحبون هيش نوع من انواع الباكجات. ويلا يا شباب ما اطول عليكم. وين الباكجات؟ وين؟ تعال تعال. اليوم يا اخوان ملك الباكجات عاد من جديد. اليوم ايه اليوم 45,000 شدة يا اخوان، 45,000 شدة ملك الباكجات، فراح يطلع كل السكنات هاي ب 10,000 شدة. ليش؟ لان اني ملك الباكجات. تعرفون بعد منو ملك الباكجات، ما يحتاج نسولف اكثر واكثر، لان كل ما سولفت على الشخص اكثر كل ما نخسر قيمته. فاحنا يا اخوان ما لازم نسولف هواية، لازم ننطي فعل، لان الافعال دائما. دقيقة ايش بيك؟ قلبت لي اياها محاضرة. تعال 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 باكجات، تعالي تعالي تعالي. بالبداية يا اخوان 45,000 شدة مثل ما تشوفون قدامكم. فشوفوا شوفوا ملك الباكجات دائما يتوقع الباكجات اللي راح يطلع له بالبداية، تمام؟ خلينا نلبس السماعات هيك ونقول بسم الله. مثل ما تشوفون يا الربع قدامكم حاليا عندنا الباكجات هاي. اول شغلة راح تطلع لنا ال silver. ابسي قصة بالمونتاج، اذا ما قصتها نتعارك. فيا اخوان لازم نطلع كل ذني الشغلات على السريع، لان عندنا ورانا 45,000 شدة. اي نعم يا اخوان اليوم راح نحرقهن حرق، اليوم نشققهن. هسه شنو راح يطلع لي؟ انا اتخيل، انا اقول راح يطلع لي ذني القسائم بالضبط. ليش؟ لان انا ملك الباكجات يا اخوان. اي نعم ملك الباكجات وقائد عصابة، يعني بعد شو تردون؟ بس ما حاط like انت، ادري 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 ادري. خلينا نشوف خلينا نشوف خلينا نشوف ايش يطلع لنا. انا اعرف ايش راح يطلع لنا، بس انا دا اختبركم. هسه شنو راح يطلع لنا؟ انا اقول راح يطلع لنا هاي النزلات الالوان. عبسي قصها بالمونتاج. okay الربع مثل ما تشوفون طلعنا بدله حاليا، بدينا نطلع البدلة. انا اقول راح تطلع لي النزله اللي بها الوان. ها ليش؟ انا بالبداية كنت اختبركم، وهسه انا طلعت الافعال مالتي. هسه بدينا بالثقيل يا اخوان، بدينا الفره واحدة ب 1500 شده. okay طلعنا البايزون، حلو. هسه باقي لنا الماطور، الماطور انطيني الماطور، انطيني الماطور سريع. ماطور يا خوذه، ماطور يا خوذه، الخوذه. هسه الماطور وراه البدلة، شوف شوفوا انا اعرف، اني ملك الباكجات فاعرف. حلو انطانا الماطور، هسه اعطيني البدلة سريعة. حلو حلو. هسه اخذنا ذني الشغلات، ذني الشغلات يعني واحد ما يعتبر بيهن ملك، لان نعرف ايش راح يطلع لنا. okay شنو؟ لا لنا يا اخوان ما لنا علاقة بهذني. هسه يا اخوان راح نطب بالثقيل يا اخوان، هسه راح نطب. تعالوا يا تعالوا تعالوا، راح نطب بهذه العجلة، هذه العجلة لازم المهمة مالتنا انه لازم نشتري هذا، تمام؟ لازم نشتري. على وجه على وجهك. okay عندنا هنا البدلة mythic، وعندنا هنا الراس هذا mythic، وعندنا هذا لازم نشتريه، وهذا لازم نشتريه، والباقي ماكو مشكلة. بس يا اخوان انا قلت لكم اياها من اول 10 راح يطلع لنا شيء. حرقنا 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 حرق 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 حرق. ما طلع لنا شيء، انا اعرف، انا اعرف انه ما راح يطلع لنا شيء، فطلع لنا السموك هاي ماكو مشكلة. بس شوفوا هاي الفره يا اخوان، ركزوا لي على هاي الفره يا العصابة. باوع هاي وسوي شنو؟ سوي skip. انا لازم اسوي skip، ما طلع لنا شيء، انا ما اعرف شنو هاي. بدينا بالشغل المو حلو يا الربع. اي بس احنا عندنا بدلات، احنا طلعنا هناك بالبداية، انا طلعت هناك وقنعت نفسي بهم. بس هسه يا اخوان عندي امل، عندي امل يا محمد. اضحك لك. اي عافية. okay يا الربع، لا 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 هسه نعوف الشقة، ننزع السماعة، خلاص انا ما اريد سماعه. اعطيني نظارة الحظ يا اخوان. هذه نظارة الحظ، خلاص هاي نظارة الحظ راح تنطيني. تعالوا تعال، انطيني بدله، انطيني بدله سريع، انطيني بدله سريع، انطيني بدله سريع سريع، مستعجل. سوي skip. لا يا اخوان، انا عندي امل يا اخوان، عندي امل. شوف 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 شوف، سوي له skip. دقيقة اليوم شو بيك؟ خلص يا اخوان، بقى هالحركة على اساس انه انا راح انزع النظارة، اول من ادوس نلبس النظارة على السريع. شوف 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 شوف، لازم skip. شوف خلاص يا اخوان، شوفوا هذه. بديت اضوج يا الربع، وربي بديت اضوج. انا دقري من يضوج طلع كل السكنات. شوف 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 شوف، ركز وياي. انا ما راح اباوع، ما راح اباوع. انا باوع، انا على مود هاي انا طبعا. طاوة طاوة شباب، طاوة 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 طاوة، تمام، طاوة، ما حد يقدر يحكي، طاوة طاوة. بقى هسه نفتح 10 وندوس okay. اول من يصير 2، شوف شوف هذا glitch، هذا glitch جديد، هذا glitch سري يا الربع، لا تعلموه لحد. اول من ندوس 4 طب سوي skip وما يطلع لك كل شيء، عادي عادي عادي. شوف ترجع تدوس مرة اللخ، اول من يصير مرتين، 1 2 وتدوس skip، هم ما راح يطلع لك شيء. بس هالمرة غير، هالمرة شوف مو اول وحدة ولا ثاني وحدة ولا الثالث ولا الرابع، شوف الخامس شباب. بديت اضوج. هي هاي، اذا مو هي اشمر عبسي من البالكون. باعوا، انا قلت لكم، انا قلت لكم يا اخوان، قلت لكم. اي رجع يا اخوان، رجع الحظ، بديت اشعر بالحظ يمشي بعروقي. دقيقة، شنبق ليلة شنبق ليلة شنبق ليلة شنبق ليلة، الله يعينه على هالليلة. هي يا الربع، هي يا الربع، هي skip. دقيقة هاي لازم، لا دقيقة يا الربع، دا يقول لي سوي glitch، سوي glitch، سوي جيب النظارات، نلبس النظارات، تمام. دوسيتشي سريع، ما راح اسوي لها skip هالمرة يا اخوان، هالمرة ما راح اسوي لها skip، لان ال skip ده تضوج منها الشركة، شركة ببجي موبايل تضوج من ال skip، فهذه الفره بدون skip، هاي الفره بدون skip، هذه الفره بدون skip. اي بدا يرجع الحظ يا اخوان، شحن وخري، بدا يا الربع، بدا يرجع الحظ. اي حلو، حلوين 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 حلوين. هسه شنو؟ راح خابر ابو شركة ببجي موبايل. الو حبيبي، انطينا skin mythic فدوى لقلبك ما تقصر، يلا يلا. خلاص يا الربع، راح اسوي حركة سرية هسه. شنو؟ الطب هنا، تدوس هاي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. لعنك الله، خلاص خلاص. اي دسنا مرة واحدة 2 3 4، تدوس هنا وتدوس okay. هي وربي وربي ملك الباكجات، الملك الباكجات دائما يتوقع شنو الشغلات اللي راح تجيه. هي مثل ما شفتوا دسنا عليه 4 مرات 5 مرات وطلعت لنا بالضبط. الله العظيم يا اخي، مع احترامات الباقي اللي فتحون باكجات يعزلون يا الربع. دا اشم انه اكو شيء يا الربع، اكو شيء، اكو شيء. هي قلت لكم يا الربع، وربي قلت لكم، وربي قلت لكم. اسطورة هنا، اسطورة ديقرا. رجاء رجاء يا الربع، يا الربع. هسه عندنا هاي، باقيين انه نقدر نشتري هاي. خلينا نشتري البدلة بالبداية وراها نشتري الراس مال البدلة. حلو، تفكير قوي، تفكير عميق. هاي 10 هاي. ليا الذي قصمت ظهر البعير. ما تطلع لك البدلة حلوين. شو وقت تطلع البدلة يا الربع؟ بس لا يريد ذاك ال glitch. دقيقة خل اخابره. الو شركة PUBG Mobile؟ اي ذاك ال skin جوا. هسه عرفتوا مو؟ يلا انطوني اياه هسه. يلا هسه قالوا يا الربع راح يجيك ال skin هذا، راح يجيك هذا ال skin. عنده skin؟ لا عندي اياها يا الربع. شركة PUBG Mobile مو هذا، مو الشفقة، البدلة تمام؟ اي يلا اي اما عبالهم الشفقة. اي هسه عبال، اي هسه صحيح. يا الربع شوفوا لي هاي، شوفوا لي هاي، شوفوا لي هاي، شوفوا لي هاي، هم ما راح تطلع، بس شوفوا لي الاخيرة، شوفوا لي الاخيرة هم ما راح تطلع. شوفوا لي هاي. يا الله يا الله. لا شركة PUBG Mobile هسه راح اخابرهم مرة لا. بعد هاي راح اخابرهم. راح اخابرهم هسه. لا كافي. الو عيني بس البدلة بالطلب. يلا ما انتظركم البدلة. يلا قالوا لي افتح 4 راح تطلع لك 4 حلوين. راح نفتح 5 من عندنا من جيبنا. الله. الو عبسي تعال تصرف وياهم، تعال. عبسي قال راح اجي شوية بالطريق انا. خلاص راح نفتح لبين ما يجي عبسي. هسه راح نفتح وحده عن بعد، ما راح نسوي. يلا بديت اعصب يا رب، حرفيا بديت اعصب، حرفيا بديت اعصب. وطلع البدلة، طلع هي المن اخابر ليش بعد؟ الو يابا طلع لي البدلة دخيل الله. عندي امل يا الربع، امل مو تزوجت اضحك يا الله. خلاص يا الربع راح نفتح هاي واحنا مغمضين، تمام؟ نفتح هاي واحنا مغمضين. عندي 8000 شدة يا الربع، عندي 8000 شدة، متأكد انه راح تطلع لي يا الربع. ماكو، عجيب ما تطلع. شوف يا الربع عندي خطة، عندي خطة. نروح هنا نشتري هاي البدلة، تمام؟ نشتري هاي البدلة ونشتري هاي البدلة، حلوين؟ هسه الشركة عبالهم انه انا طلعت لي هاي، فشنو؟ عبالهم انه انا بديت من جديد، فهسه راح تطلع لي اياها لين بديت من جديد. ها؟ شوف عندي امل يا الربع، وربي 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 عندي امل. دقيقة يا الربع. ركزت، راح نتصرف وياها بحكمة، نتصرف وياها بحكمة. خل افكر، هذا يشوف يا chest، هذا chest، لا مو هذا، لا مو هذا، يقول لي مو هذا. اي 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 هو هذا قلت لكم عليه يا الربع، هو هذا. والله العظيم عمي، والله ملك الباكجات هنا أنا. والله العظيم ديجرا يقول لكم شيء والله لازم نصدقوه، لان ديجرا ملك الباكجات يا الربع. ربي طلعنا mythic ات هواية وباقي لنا شدات. شوف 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 شوفوا عدد ال mythic ات، لا mythic ين، هذا واحد، اثنين، هذا البدلة كاملة، وعندنا هاي والبدله كاملة. باي ليش وانا معصب. وعندنا الجنطه، وبعد عندنا شغلات، عندنا السلاح، السلاح اللي هو هذا، وعندنا بعد 25 صندوق يا الربع. اوله اوله 44 صندوق، 44 صندوق يا الربع. نسيت هذا، هذا ال skin هم طلعناه، حلو. وربي skin ات حلوين، بس انا اكثر skin عجبني اللي هو هذا، تمام؟ هذا اكثر skin عجبني. ندخل بيه game، خلينا ندخل بيه game. شوف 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 شوف، هذا ال game هذا ما راح يتكرر بالعالم. اكو اثنين من هذا ال game، هذا ال game نفس ال game هذا. اي هلا ابو ال skin الرهيب، وربي بمقطع. خلاص يا الربع، عندي فكرة، عندي فكرة. شو ماكو احد؟ اي شباب شباب شباب، شو وحدي؟ صديق، هلا هلا يا الربع. الجن هنا يحبون التزلج يعني، فعادي انا محب التزلج. سلاح سلاح. شاكر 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 انت اللي شاكر. بالشنطة. قوي قوي. ما يعرف يلعب، ما يعرف يلعب. الو يا عسل، يا gamer، يا جبن عرب. اللبسه اللبسه؟ اللبسه. ما دا اسمعك، ما دا اسمعك، شو تريد؟ اللبسه فيسع فيسع. شنو شنو ما دا اسمعك. شنو هاي؟ شنو هاي شباب؟ اوه قوي. لا لا لا، با با بس با نصير حلوين. اقعد. با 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 با. لا. okay الربع، النزله راح تكون مالتنا. شنو الشحن؟ شحن يا الربع، الشحن راح يطفى التليفون. يلا يا الربع، بوشينكي تعرفون كلكم انه انا شنو ملك بوشينكي، واني يسموني ابن بوشينكي. فهسه راح اشوفكم كل المهارات اللي لازم تحتاجوها ببوشينكي. اولا راح تلقى ذول الاثنين، انت لازم ما تخاف، راح تنزل وين؟ بعيد عنهم يا الربع، على اساس ما يقتلوكم، تمام؟ فراح تنزل بهاي المنطقة، اول ما تنزل دوس ال box هذا على مود يتقلب ساعتين، راح تيجي تاخذ شنو؟ تاخذ سلاح من هنا، ما راح يكون اكو سلاح، فهنا راح تستسلم وتقول لهم لهنا وصلنا هذه الحلقة، لا okay ماكو سلاح، حلو حلو، جتنا جتنا. انطاني كارو بايزون، حلو، يعرفني يعرفني، يعرفون يتصرفون وياي. وين هو؟ تروح عليه، تروح عليه سريع، لا تخاف ابدا، لا تخاف. من تخاف شنو؟ من تخاف راح تموت. فشنو سوي؟ سوي له هيجي وراح لا يا الربع، ال game الجاي ال game الجاي ال game الجاي ال game الجاي راح اشوفكم شيء ما صاير. لا لا لا، طفى يا اخوان.